Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. Enfin, اليوم جيتكم فيديو جديدة اللي راح تكون على ما روتين ايبيلاسيون يعني عندي ياسر وانا حابة نديرها لكم وهذا وين كتب ربي. دونك لي في هذا لا فيديو راح ندير لكم ليكسبيريونس تاعي مع ليبيلاسيون. كيما راكم تشوفوا انا حطيت لكم بلان دو برودوي ومام لي زاباراي. راح نقول لكم واش ندير انا افون اي ابري ليبيلاسيون، واش ندير تاني باه نيفيتي لي روجور لا شير دو بول. دونك تلقاو هادوما كامل في لا فيديو البنات. واحدة البنات اللي هي هادية لاباغي تاع براون، هادية 3 فيها انواع ياسر وجو بونس كامل تعرفوها. كاينه اللي تمشي بالماء وكاينه هادية السامبل. دونك لي في الحاجه المليحه الاولى اللي فيها انها صغيره ما تديكمش البلاصه، سورتو اذا جاتكم طريق وبيان فواياج تقدروا تحطوها في الساك تاعكم. الحاجه الثانيه اللي مليحه فيها البنات، كي تجيكم طريق على غفله ما كنتوش تسناو فيها، دونك ديروا بها ايبيلاسيون فيت في ما تديلكمش الوقت خلاه. تاني نظيفه البنات يعني ما تخمش الدنيا. فيها حاجه مش مليحه انه لو بري تاعها غالي. هذه جو بونس 920 ولا 940 حاجه كيما هكا، يعني مش البنات كامل يقدروا يشريوها بهذا لو بري. مي البنات تري افيكاس اذا كنتوا تحوسوا على حاجه مليحه، يعني تقدروا تصبروا اوليو لي تبقاو تشريو اشاك فوا لا سيغ اشاك فوا تقدروا تلموا سوارد وتشريو هديه براتيك خلاه. تاني البنات تقدروا تنحيوها تنظفوها وتخدم قداه من خدمه، جوست تركبوها برك في الشارجر وكي تكليكيو على هذا البوطون البنات راح يشعل لكم الضوء هنا. باغ اكزومبل كي تعودوا تيبيليو بها هكا يشعل لكم الضوء يبين لكم البلاصه اللي نحيتوها والبلاصه اللي ما نحيتوهاش. فوالا دوك نشعلها ونعطي لكم لي في. فوالا لي في دونك جوست تيبيليو هكا يشعل لكم هذا الضوء، تشوفوا البلاصه اللي ايبيليتوها والبلاصه لا كيما قلت لكم. كي تكملوا تقدروا تنظفوها وكلش. يجي معاها تاني البنات هذا الليكيد. دونك هدايا بور لا زون انتيم. دونك بوغ لاباغاي الاولى البنات ننصحكم بها. نروحوا للثانيه البنات، هذه كامل تعرفوها لاباغاي تاع لا سيغ شود. هذه اللي في تشريوها كاين اللي بيعها ب80,000 كاين اللي بيعها ب100,000 وتزيدوا تشريو تاعها الليكيد. هذا تاني فيه لي مارك كاين ب20 كاين ب25 وتشريو تاني هادوما. لي باتش هادوما تاني جو بونس ب20,000. يعني المره الاولى كي تروحوا تشريوها قادره توصل لكم 200,000 يا باسكو كل واحد كيف ما يبيعها. مي ليكيد هذا مش راح يفضل لكم في ساعه، راح يقعد لكم. ومام هذوما لي باتش لا بواطي فيها 100 يقعدوا لكم. دونك اللي فيها دي تري افيكاس لي جامب ولي بغا. لي زيسال ما ننصحكمش بها. فيها بروبليم باك انه الليكيد تاعها يقعد وديفيسيلمون باه يتنحى. دونك مع الاخر البنات نقول لكم باه تقدروا تنحيوه. اللي في تحطوها في الشارجر تخليوها تسخن شوي باه البرودوي هذاك يولي ليكيد يشعل لكم الضوء هنا. ابخي تنحيوها من الشارجر وتابليكيوها هكا باتجاه نمو الشعر ومن بعد تحطوا هادوما لي باتش. شوفوا اللي في ام ياسر خلاه، يعني ام رايحين يقعدوا لكم مش في ساعي يفضوا لكم. وتحطوا هادوما لي باتش وتنحيو بعكس نمو الشعر. تنحي لكم الشعره من لا غاسيل. فوالا لي في. كاينه هذه البنات لا كريم ديبيلاتوار. هذه سي لا بروميير فوا اللي نشريها وكما راكم تشوفوا مازالت كيما راها ما عجبتنيش وما عطاتنيش ريزولتا، او بيان انا اللي ما عرفتش نابليكيها مالغري لابليكاسيون تاعها سهله. تحطوها وتخليوها 3 دقائق ومن بعد تغسلوها ولا ديروها بسبات. كم درك البنات على هذوما مون كود كور فريمون عشقت فيهم وننصح اي وحده تشريهم. هذوما من عند لا مارك ايفولي دارم. هذوما عاجين 20 لي بوند دو سيغ فرواد بوغ لي جامب اي لي زيسال. وفيهم انواع ياسر البنات كيما انا هنايا خيرت جامب ولي زيسال. كاين بوغ لي بغا كاين فيزاج كاين لا زون انتيم
كاين فيهم انواع ياسر. جوست تقراو برك وشريو واش حابين نتوما. مخدومين بالويل دارغون و بور تو تيب دو بو. دونك لي في هادوما فريمون تري افيكاس. الحاجه المليحه فيهم البنات ينحيو لكم اون فوا بور توت، ما يوجعوش. هذه الحاجه المليحه فيهم اللي عجبتني، يخليو لكم البلاصه بيضاء و اون بليس دو سا يحكموا لكم. لو بري تاعهم غراف ريزونابل ب 45000. دونك لي في فوالا كيف ما يجيو. دايوغ انني خدمت ديجا به من قبل. يجيو كيما هكا. انتم تفتحوهم هيك يوليو لكم زوز، يعني كي تحلوهم راح تخدموا بزوز. اذا كنتوا راح تستخدموهم هادو من لي جونب تخليوها كيما هيك. اذا كنتوا راح تستخدموهم من لي زيسال دونك تقسموهم هيك، تنقصوهم هيك صغار باهي ينحيو لكم. معاهم تاني لي في دي لانجات. دونك هادوما جور فيهم زيت مزيتين هكا باين ينحيو لكم هذاك لو برودوي. باسكو لو برودوي هذا ما يتنحلكمش بالماء ولا بالصابون، دونك لازم بلي لانجات تاعهم جاو فيهم ربعه. وي ربعه. انا استخدمتهم بقات لي غير وحده ومخدومين بالكامومي. فريمون لي في يعني ما نهضر لك مع هذا ما نقدرلش نوصف لكم، لازم انتم تجربوه. دايوغ انا لا مارك ايفوليدير مخدمت بلي برودوي تاعها، سوا الماسك، الكوماج، الزيت، لوسيون. ودركا زدت جربت هذوما وبربي ان شاء الله نزيد نعاود نشريهم. كاين فيديو لي في جوست راه هدايا نحطو اوليو لي ندير لكم ميزاشا وفوالا لي بري اي تو. دونك جو بريفير نبدل شويه. دونك درت لكم جوغ مي برودوي فيني اسكو ملاح ولا لا، وهدرت لكم على هدايا. اذا كنتو انتريسي جوست راه هدايا لا فيديو نحطوه لكم. هادوما اللي في اذا لقيتوهم شريوهم. انا شريتهم من عند بلال كوسميتيك اللي في قالما ام يعرفوه. فوالا كاين البنات هاديه لاباغاي تاع الواكس و بيان تاع لا سورشود. هاديه ا بوتي بري يعني ما ديباسيش 300000. كاين بروبليم برك في الواكس و بيان في لاسيغ. دونك انا بور لا بروميير فوا كي شريتها قلت ما نشريش لا بواط الكبيره تاع لاسيغ، قادره ما تخرجش عليا اي تو نولي نطيشها. دونك رحت حوست لقيت دي ساشي هكا صغار تاع لاسيغ. دي ساشي سامبل ومحكومين بلا غرافاز. قلت انا نجربهم اذا خرج عليا نشري لي بواط الكبار. ابري لي في كي جربتو لو طون اللي قاعده نابليكي فيه جوست تلقاوه بعد نتوما تحطوه تلقاوه جمد لكم ولا يتكسر لكم. كي درت دي ريشيرش لقيت كاين اللي يخدموا الواكس بسيليكون. جو بونس انا اللي شريته كيما هكاك. دونك لي في اللي تحب تشري هذه لاباغي لازم تشري لها لا بواط الكبيره تاع لاسيغ. جو بونس ب 180 ولا حاجه. لا مارك ستاربيل. بيرسونيلمون انا ما جربتوش، مي كاين اللي جربوه وقالوا ملاح. اللي جربتو تخلينا في لي كومونتير اسكو مليح ولا لا، وبيان اللي تخدم بهذه لاباغي تقولنا لاسيغ المليح اللي ما تخدم به. ابار سا لي في انا كيما نشوف في لي فيديو كي يحطوهم ويخدموا بلاصيغ تبان لي مليحه تنحي لكم اون فوا بور توت. وكاين بروبليم برك في لاسيغ كيما هادي تاني يعني ما يتنحلكمش بالماء والصابون. جوست مع الاخر تاع لا فيديو اللي في نعطيكم لو برودوي اللي انا مالفا نحي به. وما تنساوش اللي في تخليو لي في لي كومونتير لا مارك تاع لاسيغ اللي مالفين تخدموا بها حتى انا نجربها بوركوا با. لي في اي وحده تحب دير ليبيلاسيون احنا نعرفوا كامل نحوسوا على حاجه تنحي لنا الشعره من لاغاسين، يعني ما تنحيها لناش من الفوق برك. نحوسوا على حاجه تري افيكاس يعني الشعره تقعد به طول. دونك لي في هذوما لي زاباراي بيان لي برودوي اللي نعطيهم لكم دركا. سوا براون سوا لا سورشوت سوا الواكس سوا ايفوليديرم. دونك ينحيو لكم الشعر من لاغاسين. الشعر يطول باه ينوض لكم، قادر يقعد 15 يوم كيما قادر يقعد شهر. يبيض لكم البلاصه يعني بور موا ايفيتيو لي لام باسكو ينحي لكم الشعره يعني من الفوق برك ما ينحيها لكمش من لاغاسين. دو جور تلقاوها ناضت. دركا لي في نعطيكم دي ميثود ديروهم افون ليبيلاسيون. لي في قبل ما ديروا ليبيلاسيون جو كونساي انكم ديروا غوماج، يعني سوا تحبوا تشريوه كيما تحبوا نتوما او بيان تخدموه في الدار. الغوماج اللي مالفين نخدموه كامل اللي مخدوم بزيت زيتونه مخدوم بالتلوه تاع القهوه، وبيان ديروه بالقهوه والعسل كيما تحبوا نتوما. دونك تقوميو به البلاصه اللي حابين تيبيليوها سوا لي زيسال سوا لي بغا سوا لي جامب سوا لا زون انتيم
تيبيليوها البنات ابخي تدوشوا. بعد ما تدوشوا ديروا ليبيلاسيون، يعني هنايا راح تنحيو لا بو مورت وراح تفتحوا المسامات تاعكم هكا. كي ديروا ليبيلاسيون راح تنحيو الشعره من لاغاسين، يعني مش راح تنحيوها سطحيا برك، راح تنحيوها من لاغاسين، البلاصه تاعكم تبقى لكم بيضاء. الحاجه الثانيه البنات اللي نقدر ننصحكم بها، اي سورتو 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 كي ديروا ايبيلاسيون لليزيسال، ننصحكم ما ديروش ديودورون لي في. دونك كي ديروا ايبيلاسيون لي زيسال تقعدوا 24 اور باه ديروا ديودورون. كيما نعرفوا انه كي تيبيلي ويبقاو المسامات مفتوحين تزيدوا ديروا ليبيلاسيون راح يتكونوا لكم خلايا سرطانيه عافانا الله، وخاصه في الثدي. دونك هذه الحاجه اللي نقدر ننصحكم بها البنات انكم تتولهوا ليها. كان لي في لي كونساي ابري ليبيلاسيون، كيما نعرفوا لي في بعد ما ديروا ايبيلاسيون لابو تاعكم رايحه تشيح رايحه تتشقق. كاين اللي نوضلهم لي روجور، كاين اللي تنوضلهم لالرجي اي تو. دونك راح نعطيكم كالكو كونساي لي في، وراح نعطيكم كالكو برودوي، يعني لا ما ساعدكش هذا يساعدك الاخر، راح نعطيكم لو شوا. كريم ادغاتونت، فازلين، اي حاجه باه تدغاتيو بها سوا لو كور تاعكم. كاينه هذه اللي فيها، انا نعطيكم برك دي مارك. كاين هذه اكزيروليس بور لو كور، هذه سي اون كريم ادغاتونت، يعني بعد ما تعملوا ايبيلاسيون تقدروا تدغاتيو بها. كاينه تاني هذه اللي في اوي، هذه تناسب اصحاب البشره الحساسه. كيما نعرفوا انه لي برودوي تاع لي بيبي يخرجوا على اللي عندهم دي بو سنسيبل. كيما كاين البنات تاني زيت جونسون، تاني يناسب اللي عندهم بشره حساسه. تاني كاين اللي فيه هدايا زيت جوز الهند، هذا تاني هدرت لكم على استعمالات وعنده عده استعمالات. بعد ما تيبيلي وتضغطيو به لو كور تاعكم بيان لابو تاعكم، سورتو اللي ينوضلهم لالرجي وبيان لي روجور، هذا راح يهدئ لكم البشره تاعكم. كيما هادوم اللي في يعني لي بري تاعهم ريزونابل، تقدروا تشريوهم تستخدموهم للبشره للشعر للوجه، يعني عندهم عده استعمالات. كيما كاين تاني البنات الطالك هذا فوالا بودرة الأطفال هذه جونسون، كاين لي مارك ياسر. هادوما الحوايج اللي فيه تقدروا تهدئوا بهم البشرة تاعكم بعد ما ديروا ايبيلاسيون. قلت لكم لازم لكم اون كريم ادغاتونت او بيان فازلين ترطبوا بها هكا باه ما تتشققش البشره تاعكم. تاني اللي فيه كاينه بوماده بيافين، تشيروها من عند لا فارماسي، كيما نعرفوا انها مليحه تهدئ البشره. سورتو اذا نضت لكم لالرجي وبيان البلاصه هذيك اللي نحيتوها حمارت ولا حاجه، ديروا بيافين بربي ان شاء الله تعطيكم ريزولتا. روحوا درك لي في نهضروا على لو برودوي اللي هضرت لكم عليه قبيل. فوالا هدايا لويل من عند اليس، هدايا ابخي ايبيلاسيون بعد النتف. كيما قلت لكم اللي فيه كي تستخدموا هذوما ما يتنحاولكمش بالماء، ما يتنحاوش بالصابون، غير هذا اللي نحيه. جو بونس هدايا ب 25000 وي ب 25000. دونك تحطوه في دي كوتون سامبل او بيان دي كوتون ديسك وتمسحوا به البلاصه اللي درتوا لها ليبيلاسيون، راح ينحي لكم ويرطب لكم. دونك ما تخافوش اللي فيه هذا مخدوم دي برودوي ناتورال، مخدوم بزيت بذور القمح وفازلين، يعني ما فيهش كيما نقولوا دي برودوي شيميك وبيان حاجه. دونك فوالا. تاني بنات الاوتيرمال هدرت لكم عليه ودرت لكم ريفيو عليه. هذا تاني اللي بعد ما يديروا ليبيلاسيون تنوضلهم الحساسيه وبيان يحمر الجلد تاعهم، تقدروا ترشوا الاوتيرمال على البشره تاعكم، راح يهدئ لكم البشره تاعكم او ميم طون راح يرطبها لكم، يعني يضغط لكم ويبروتيجي لكم البشره تاعكم. الكونساي الاخر اللي نقدر نعطيه لكم، هذه البوماده من عند لابوغاتوار نوريفا واسمها كيرابيل، هذه اونتي شير دو بول. دونك الناس اللي بعد ما يديروا ايبيلاسيون ويقعد لهم شعر تحت الجلد هذاك وينوض لهم هيك على شكل نقطات احمر، كيما يسميوه جلد الوزه وبيان جلد الدجاج، دونك هذا هو الحل اللي فيه. هذه ديرماتولوجيك عطاها لي انا لو ديرماتولوج. هذه بور لي جامب مايو اي بارب، يعني تقدروا ديروها ميم لا زون انتيم، لي غارسون يديروها لي بارب اي تو. دونك هذه تابليكيوها ماتان اي سوار و تري افيكاس لي في، دونك انا جربتها فوالا لي في.
وتاني اللي في باكتيفيتي ولا لي شير دو بول كيما قلت لكم افون ليبيلاسيون لازم ديروا غوماج. الغوماج راح ينحي لكم لي بو مورت و او ميم طون راح يفتح لكم المسامات والشعره تخرج لكم كامله، يعني تتنحى لكم من لاغاسين هيك باش تضمنوا انه الشعره ما بقاتش تحت الجلد. وتزيدوا تقدروا ديروا هذه. كان هذا هو الفيديو تاع اليوم، وهذه هي الاكسبيريونس تاعي مع ليبيلاسيون. ان شاء الله يكون عجبكم وان شاء الله تكونوا ديتوا اون ايدي. دونك اذا انت عندك ميثود مالفه تخدمي بها مع ليبيلاسيون جو تو كونساي انك تكملي بها، سورتو اذا خرجت عليك وبيان حاجه، وبيان اذا ما عندكمش دي ميثود تقدروا تخيروا ميثود من هذوم اللي نعدهم. وبيان قولوا لي في لي كومونتير نتوما واش ديروا افون اي ابري ليبيلاسيون، واش ديروا كوم اباراي، واش ديروا كوم برودوي اي تو. نديو تاني لي زيدي من عندكم.